مهدي البرصاوي، مخرج فيلم عايشة في مهرجان جدة السينمائي البحر الأحمر. يظهر لي مهم برشا للسينما التونسية باش تكون حاضرة في المجتمع السعودي والخليجي والشرق الأوسط. شنو تنجم تقول للجمهور هذا الجديد؟ Bien sûr، هذه فرصة مهمة خاطر باش نعرضوا فيلمنا أول مرة في العالم العربي. هذا عرض خاص، عرض استثنائي، خاطر العرض الأول وباش يكون عنده نكهة خاصة. وخاصة فرحان جدا اللي معناتها فرحان برشا كيفاش من تونس نخرجوا للعالم العربي ونخرجوا للعالم، وهذه فرصة زادة باش نوريو أفلامنا ونوريو ثقافتنا ونوريو زادة رؤية نافذة على بلادنا زادة. مهدي، عن طريق الفيلم هذايا ان شاء الله والنجاح وال sold out اللي موجود، نجم نقول هذايا tremplin جديد للسينما التونسية هوني في السعوديه؟ والله هو tremplin للسينما التونسية في السعوديه، وخاصة اللي فما nouvelle dynamique يظهر لي انا حتى في العالم الكل على السينما التونسية اللي يمكن اقرب من الواقع التونسي. وكي تشوف نجاحات un peu partout نتاع الافلام التونسية في العديد من المهرجانات، هذا حاجة مهمة جدا. وهذاك علاش اصعب برشا، البلاصة ولات غالية هوني، كل فيلم بحسابه، ووجود العديد من الافلام التونسية اللي باش تعديو لهنا هذا شرف اولا ليا، لينا نحن، ويظهر لي لازم يكون للشعب التونسي. برافو مهدي. ميرسي، يعيشك. يعيشك يعيشك.